احمد عز عمل فيلم ب2 مليار جنيه حرفيا، لكن لو شفت اول ادواره هتقول ان الراجل ده مستحيل في يوم من الايام يكون نجم اكشن اطلاقا. تبدا قصتنا مع شاب خريج كليه اداب انجليزي بيعشق التمثيل، لكن بسبب اهله ما بيقدرش يدخل المعهد العالي للفنون المسرحيه، ولكن بعد ما بيتخرج من اداب انجليزي اشتغل في مجال السياحه، وكمان اتجه انه يكون عارض ازياء، واتجه الى مجال الموديلنج بشكل عام، وكمان بدا يروح لمنتجين ومخرجين، وفعلا بيقدر يقابل المخرجه ايناس الدغيدي وبتشوف الوسامه الواضحه اللي فيه، وبتديله دور في فيلم كلام الليل امام يوسف. بدا عز يطور من نفسه ويدرس التمثيل ويروح ورش تمثيل كمان، لانه زي ما قلنا ما درسش التمثيل اصلا. وبعدها بفتره بترجع المخرجه ايناس الدغيدي بترشحه في دور بطوله في فيلم مذكرات مراهقه مع هند صبري في سنه 2001. تخيل انك بتروح اوديشن وقبل ما تتكلم المخرج يقول لك انت شكلك مناسب للدور الفلاني، مش اللي في بالك خالص ولا اللي بتحلم بيه، لان هو بيختار على اساس شكلك ووسامتك، واللي ده ممكن يمنعك انك تكون نجم اكشن، نجم تراجيدي، حتى لو نجم كوميدي ممكن يمنعك من ادوار كتير، وهيحجمك في اختيار ادوارك، لان مش كل الناس بتحب الادوار دي، لان دور الجان الوسيم وكده مش محبوب قوي عندنا. بس بعد ما عايز بيلاحظ الموضوع ده والكارثه اللي هو فيها حرفيا، هيكون فات الاوان شويه. تشوفوا المخرجه كامله ابو ذكري وبتاخده في فيلم سنه اولى نصب، وبعدها بيعمل فيلم حب البنات لانه لسه محبوس في دايره الجان اللي احنا اتكلمنا عليه. بس التحدي اللي قدام عز حاليا انه يثبت انه يقدر يمثل اي دور، اكشن بقى، تراجيدي، كوميدي، المهم انه يغير جلده، وحرفيا ده اللي بيعمله في السنه اللي بعدها فيلم ملاك اسكندريه. أدهم، مش ملاحظ إن القضية دي كانت دماغك؟ سيبها بقى، أنا ابتديت أخاف عليك. وهنا لأول مرة تبدأ تشوف أحمد عز بشكل مختلف تماما، شخصية مش معتمدة على وسامته بل معتمدة على قدراته التمثيلية، شخصية عبقرية، والفيلم نفسه تركيبته حلوة. لكن برضو عاوزك تتخيل إنك بتقبض كل شهر 7000 جنيه، وده في سنة 2001، يعني ما يساوي في 2026 150 ألف جنيه تقريبا يعني. والفلوس دي مضمونة إنها تجيلك كل شهر، ولا تاخد بطولة فيلم بس بسببه لازم تسيب الشغل ده، وممكن تبقى نجم ولكن ممكن انك تفشل وتبقى ولا طلت بلح الشام ولا عنب اليمن. فاحمد عز بيختار انه يسيب شغله ويختار الفيلم، واظن الان ان عز اتاكد انه خد القرار الصح. وبنرجع نشوفه في فيلم الرهينه من اخراج ساندرا نشأ، وهي اخرجت معظم اعماله، وهي السبب اننا نشوف عز بشكل جديد في فيلم ملاك اسكندريه، واللي بدات تخرجه من كورنر الوسامه اللي هو اتحط فيه ده، علشان يقدر بعد كده انه يثبت نفسه في أدواره وبجدارة. فكانت خطوة أكثر من رائعة في مسيرة أحمد عز، لأنه بعد كده بيرجع لنا في سنة 2008 بفيلم مسجون ترانزيت، واحد من أهم وأكتر الأفلام اللي بحبها لأحمد عز، ويمكن يكون الأفضل ما بين أعماله كلها كمان. وبرضه هتلاقوا إن العمل ده من إخراج ساندرا نشأ، واللي برضه بتاخد أحمد عز في حتة تانية ومسار جديد جدا. ده غير إن كان معاه في الفيلم الحبيب نور الشريف. وبس كترنا كلام في الفيلم ده، نخش على 2009 سنة النشاط عند أحمد عز، لأنه بيعمل لنا مسلسل الأدهم وفيلم بدل فاجر. بس المنافسة كانت برضو شرسة في السنة دي، مثلا كان نازل قصاده ملحمة إبراهيم الأبيض، وفيلم ولاد العم، وفيلم ألف مبروك. كان نازل أفلام كتير في السنة دي. وبرضو أحمد عز عمل دورين حلوين قوي، التضاد اللي بين التوأم الضابط والمدمن، وبصراحة هو عمل الدورين باحترافية شديدة. ومع الوقت أحمد عز بدأ يثبت نفسه إنه يقدر يقف قدام أي نجم. ونزل عز في سنة 2012 بفيلم المصلحة، فبيعمل هو والسجة ثنائية عظيمة. والفيلم ده بيوصلنا للسلسلة الأشهر في مسيرة أحمد عز، وهي سلسلة ولاد رزق. والجزء الأول من السلسلة بيجيب حوالي 23 مليون جنيه. هل كان حد يتخيل إن اللي عمل فيلم مذكرات مراهقة يعمل فيلم ولاد رزق ويكون واخد شخصية رضا رزق؟ وده أنا بشوفه ذكاء كبير من أحمد عز، وهو عمل مجهود كبير جدا علشان يوصل للنقطة دي. ولكن بيختفي عز عن السينما من 2015 إلى 2017 علشان يعمل فيلم الخلية. وأحسن قرار لعز في حياته هو إنه فضل مكمل في الأكشن والدراما زي ما هو، ده مكانك إكسلانس، لأنك هتشوف ثماره بعد كده. وبياخد خطوة كمان في المكان الصح بفيلم الممر اللي جاب 70 مليون جنيه، وده بقى العادي بتاعه. علشان كده بيرجع لنا بالجزء تاني من فيلم ولاد رزق، وجاب إيرادات 106 مليون جنيه مصر. وفي 2020 بينزل
بفيلم العارف واللي حقق ايرادات 57 مليون جنيه، وبعد سنتين بيرجع بفيلم الجريمة، والفيلم ده من اكتر الافلام المظلومة في مسيرة احمد عز كلها، وبرضه جاب 32 مليون جنيه ايرادات. ولكن بيرجع بالفيلم المنتظر حرفيا وهو فيلم كيرة والجن، واللي بيجمع الثنائي للمرة الاولى امام الكاميرا مع بعض. وعاوزك تتخيل ان اكتر اتنين بيجيبوا ايرادات في السينما كلها اتحطوا في فيلم مع بعض، حرفيا هيكسرهم الايرادات وهيكسرهم الارقام القياسية كلها. وطبعا الفيلم كسر الدنيا وحقق 120 مليون جنيه ايرادات. وبتيجي سنة 2024 سنة نزول فيلم ولاد رزق الجزء الثالث، واللي جاب ايرادات 17 مليون دولار، ما يعادل اكثر من 850 مليون جنيه مصري. وبيتكرر اللقاء للمرة تانية ما بين احمد عز وكريم عبد العزيز، فبيتم استثمار نجاح الثنائي ده مرة كمان، وهي في فيلم 7 دوجز. الفيلم فيه الكثير من النجوم العالميين زي سلمان خان ومخرجين عالميين طبعا، وباقة من ألمع النجوم المصريين زي الحبيب كريم عبد العزيز واحمد عز وهنا الزاهد وطارق عماد وسيد رجب ومنى شلبي وناس كتير قوي يا جماعة، عالميين ومصريين، وكل حاجة في الفيلم ده مصروف عليها صرف رهيب. ميزانية الفيلم بقول لك عدت 2 مليار جنيه مصري. الفيلم ده اثناء تسجيل هذه الحلقة اللي هي اليوم الثالث من انطلاق الفيلم دلوقتي حقق 1,900,000 دولار امريكي، ما يعادل تقريبا 99 مليون جنيه مصري. ده يخليك تتخيل حجم النجاح اللي وصل له احمد عز حاليا. وبصراحة بشوف ان وصول احمد عز للمكانة دي بيترتب على عدة عوامل. واحد هي اختيار الخطر المناسب ليه وانتهاز الفرص، لانه لو ما كانش خد الفيلم اللي اتعرض عليه في بداياته وما قررش انه يغامر بوظيفته وبمكانه، وانه ممكن اصلا انه يكون مشرد، بل انه ما اشتغلش لمدة سنة في اي عمل بعد البطولة اللي هو خدها، ما كانش هيوصل للي هو فيه حاليا. وتاني حاجة هو انه قدر يحل المشاكل اللي واجهته. والمشكلة الاكبر في مسيرة احمد عز ان هو تم تنميته بدور الشاب الوسيم الجميل وكل الكلام ده، بس هو ما اختارش ان هو يفضل في الدور والشخصية دي والكاركتر ده ويفضل محبوس في ده. ومن اصعب الانجازات اللي هو عملها انه قدر يطلع ويكسر الدايرة دي. وتالت حاجة اختيار الادوار الصح، لانك لو اصلا منمط بشخصية مش هتقدر انك تنوع في الورق، بس هو بيعمل حاجات كتير مختلفة خلته يوصل للمرحلة اللي هو فيها دي. يمكن احمد عز ما كانش اكتر ممثل موهوب في جيله ولا اكتر ممثل الناس كانت متوقعه له النجاح في بداياته، لكن يمكن يكون اكتر واحد عرف يلعب اللعبة صح. وفي الاخر بقى واحد من اهم نجوم السينما المصرية وبيكسر ارقام قياسية كل سنة تقريبا. ودي يمكن تكون اهم حاجة في رحلة احمد عز، ان عمره ما وقف يطور نفسه. ولو حابب تكمل في الجو ده، في فيديو على القناة عن ابراهيم الابيض من اكتر الفيديوهات اللي استمتعت وانا بعملها الصراحة، ممكن تشوفه من هنا. والسلام عليكم.